يا بندق. صباح الخير يا بندق. ايه يا ياسمين؟ رايح فين؟ رايح الصاله. تيجي معايا؟ لا انا خلي بالي من المحل. ماشي خلي بالك. طب بقى يا ياسمين، ايه الساعه الغريبه دي؟ بس تبقى حلوه على عبالي. اشتغل. ايه ده اللبس ده؟ الساعه دي فيها حاجه غريبه، لازم اروح اقول لها يا ياسمين. مش عارف ضاعت مني فين دي. بقول لك ايه يا عم، دور عليه لو شفتني. يا عم انت كنت مش فاهم حاجه. خد بس الدور على ايه؟ يا عم ضيع مني ساعه، الساعه دي بس ما بقى خالص. اه بعرف نقول عليهم بداري، وغير كده ان انا ببص على الساعه دي كده المفروض ابقى غير هدومي اللي عليا. طب غير راب ولا ايه؟ يا عم انت كنت مش فاهم حاجه. شكلها هي الساعه دي. ايه يا حبيبي؟ والله عشان مصر. والله ابراهيم الظروف صعبه معايا فلوس. ابراهيم عيب ان انت بتقول ده. ابو يوسف اتكلم بجد يا ابراهيم. ثانيه يا ابو يوسف. طبي وانا بخرب معاك على طول عشان المصلحة. ايه يا ابراهيم مش هلوك لوك؟ اجي لك تاني يا ابو يوسف. محمد برن عليك تليفونات مقفول. لسه بقى التليفون زي ما انت شايف. طب بقول لك ايه، انا معايا التليفون بتاعي القديم، تعالى الدور. يلا. بقول لك استنى. لا بس انا هاخد تليفونك عشان انت مغفل. محمد اجي لك تاني. فين؟ اجي لك تاني.